السلام عليكم. معكم الأستاذ عادل. اليوم غادي نشوفوا الحصة الثانية في ذاك الدرس ديال لي زونغل فورمي باغ دو دروات اي ان سيكون. كنا شفنا في الحصة الأولى دو زونغل التيرن انترن. دابا هاد الحصة الثانية غادي نشوفوا لي زونغل كوريسبوندون. غادي نقراو لا ديفينيسيون ديالهم ونشوفوا كيفاش تيكون عندنا لي زونغل دو زونغل كوريسبوندون. دي بريم دو دروات coupé par une séquente. Dire que deux angles sont correspondants signifie que on a trois conditions. نصموا هادشي الاول ونشوفوا هاد trois conditions. صافي اذا شنو خص يكون عندنا دو droite et une séquente. غادي نرسموا دو droite. ها هو لو برومي droite. ها الثاني une séquente. une séquente. صافي مثلا هذا برومي droite تسمى دي بريم. اذا هذا دي، هذا دي بريم ان سيكونت دلتا. صافي دابا نشوفوا لي كونديسيون. ils n'ont pas le même sommet. ما عندهمش نفس الراس. اذا الرؤوس اللي ممكن نستنتجوا هنايا هما هادو، يعني الاولى يكون عندها هذا هو لو سومي ديالها، والثانيه غادي يكون هذا هو لو سومي ديالها. ها الكونديسيون الاولى. الكونديسيون الثاني لا، هذا الثالث ils sont du même côté de la séquente. كنا شفنا التيرن انترن خص وحده تجي من الجهه الاولى وحده تجي من الجهه الثانيه. دابا هذا هو لا سيكونت، يعني خصهم يكونوا في نفس الجهه من لا سيكونت، اما بجوج بهم يجيو من هذه الجهه ولا بجوج بهم يجيو من هذه الجهه. صافي. Troisième condition, on a l'un est à l'intérieur de la bande délimitée par les droites et des primes, l'autre est à l'extérieur. يعني واحد الزاوية تكون داخل à l'intérieur، واحد الزاوية غادي تكون برا. صافي. إذا ما عندهمش لو ميم سومي، بجوج بهم واحد الجهة، واحد الزاوية تجي لداخل واحد الزاوية تجي برا. مثلا نستعمل هنايا لي كولور. مثلا هادو هادي اللي بالازرق، هادي عندها هذا هو السومي ديالها، اذا الاخرى تكون السومي ديالها هو هذا. هادي جات لداخل، اذا الاخرى غادي تجي برا. دونك في هذه الحاله نقدر نقول لي دو زونغل اون بلو سون كوريسبوندون. نقدر ندير مثلا هاد لونغل هادي مع هادي تجي مع هاد لونغل هادي. نقدر مثلا ندير هاد لونغل هادي اللي جات هنا، ها هي تجي مع هاد لونغل هادي. صافي. دونك هنايا غادي نكتب هاد المثال لي دو زونغل اون بلو سون. شنو قلنا؟ هاد لي زونغل هذا العنوان ديال الاخر هو لي زونغل كوريسبوندون. صافي. دو زونغل كوريسبوندون. هنايا نعدلو هادي مزيان شويه. صافي. دابا غادي نشوف لي بروبريتي. عندنا دو بروبريتي ريسيبروك. دابا شفنا لا ديفينيسيون ديال دو زونغل كوريسبوندون. دابا غادي نشوفوا دو بروبريتي ديال هاد لي زونغل كوريسبوندون. نشوفوا بروبريتي 1 شنو تتقول. عندنا سي إذا كان si deux angles correspondants sont déterminés par deux droites parallèles, alors ils ont la même mesure. إذا كانوا عندنا جوج ديال لي زونغل كوريسبوندون و تيكون عندنا دوك لي دو droites parallèles، راه دوك لي دو زونغل راهما sont égaux دو ميم mesure. إذا ناخذوا هاد الشكل مثلا si des primes sont parallèles. عندنا لا droite دلتا هو لا سيكونت. عندنا هنايا ا بي. مثلا هاد عندنا هنايا 4 ديال الزوايا. باش نفرقوا بيناتهم غادي نسمي هادي ا1، هادي 2، هادي 3، هادي 4. حتى بي كذلك 1 2 3 4. هنايا في هاد لا فيغور هذا عندنا ا1 و بي1 سون دو زونغل كوريسبوندون. كذلك ا2 مع بي2
كذلك A4 مع واخا نمشيو بنفس الترتيب نديرو هنايا من الأحسن نديرو هنا 3 ونديرو هنايا 4 A3 مع B3 كذلك A4 مع B4 إذا هاد البروبريتي الأولى تقول لك هاد البروبريتي الأولى تقول لك سي دي باراليل مع دي بريم إذا كان دي و دي بريم سون دو دروات باراليل النتيجة شنو هي؟ ألوغ راه A1 إيكال B1 صافي ماشي غير A1 إيكال B1 كذلك تكون حتى A2 إيكال B2 حتى A3 إلى آخره صافي دابا نشوفو لا ريسيبروك دو لا بروبريتي العكس ديالها الخاصية العكسية si deux angles correspondants sont de même mesure تبدلوا الشروط تبدلوا alors les deux droites coupées par la séquence sont parallèles دابا العكس دابا إلا كان عندنا A1 إيكال B1 إلا كان عندنا A1 إيكال B1 alors les droites sont parallèles صافي تيكون عندنا deux angles correspondants إلا كانوا هاد deux angles correspondants عندهم la même mesure alors les droites sont parallèles صافي دابا العكس si A1 égale B1 alors دابا قلنا la réciproque D parallèle مع D prime دابا انطلاقا من هذا الشكل إلا عطاونا غير واحد الزاوية نقدروا هنا كاين 8 نقدروا نعرفوهم كاملين إلا تبع معايا نديرو واحد مثال غير شفوي فقط مثلا هنايا نفترضوا عندنا هذا A3 هذا لونغل A3 نفترضوا مثلا حنا فيها 40 دوغري 40 دوغري إلا كانت هذه 40 دوغري إذا B3 شحال هي؟ حتى هي 40 دوغري علاش؟ لأن دو زونغل كوريسبوندون إلا كانوا لي دغوات باراليل حنا عرفنا هادو بجوج دابا هاد A3 و A1 sont deux angles opposés par le sommet إذا هادو غادي تكون حتى هي هادي 40 هادي 40 A2 A3 et A2 تيتسماو دو زونغل سيبليمونتير إذا إلا كانت هادي 40 هادي تكون 180 موان 40 إذا 140 هاد A2 و A4 شنو غادي تكون؟ غتكون دو زونغل اوبوزي بار لو سومي إذا هادي غتكون 140 حتى هادي تكون 140 ونكملوا إلى آخره بلي زونغل كوريسبوندون نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا حتى الفيديو آخر إن شاء الله.